شباب، السلام عليكم. طبعا هواي يسألوني عن زين كاش واستخدامها وشلون نحول اموال وشلون نستلم عليها وشلون نطلع بطاقة. شباب، اول شيء تنزل زين كاش من سوق بلاي، تنزلها وتسويها بنفسك، يعني سهلة والخطوات سهلة. ورا ما تصير تروح يم اي وكيل زين كاش موجودة بمنطقتك، يعبي لك اياها فلوس. حلو، يعبي لك اياها فلوس. واذا تريد تحول لاي شخص فلوس، بس تدز الباركود مالتك، هذا الباركود تنطي لاي واحد يريد يحول لك فلوس، لو كان مثلا انت بتكريت وهو بالبصرة، او انت بالموصل وهو بالبصرة، بس تدز له الباركود مالتك وهو يحول لك عليه فلوس. زين، انت تريد تحول فلوس، انت تريد تحول لاي واحد فلوس، دز لك الباركود مالته. هاي التحويل المالي تضغط عليها، ارسال اموال، تكتب القيمة وتاخذ الباركود مال تدز له الفلوس وتحول له الفلوس عادي. طبعا تتحول الوكيل، مثلا تحول الوكيل من هنا سحب اموال، تكتب رمز الوكالة او رقم الوكالة وتكتب القيمة. زين، تريد مثلا بطاقات اسيا، بطاقة زين، من هنا بطاقات الكترونية وتسحب بطاقات. حلو. تريد تعبي مثلا من ماستر، تخلي رقم الماستر.